حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن في الصلاة الشفاء